اسمها سناك أتاك. طبعا اللعبة هي مثلا كل واحدة فينا عندها زي كذا دائرة فيها أكلات. أنا عندي كيكة ولحم وآيسكريم وخبزة، وأنا عندي فشار وحب وجزر وآيسكريم. شوف قربيها. دورة عندها إيش؟ فشار ومكسرات وجزر وآيسكريم. من اللي أيوة من اللي راح يجمع اللي هي الوجبات الخفيفة. طيب أنا عندي حليب، سندويشة، تفاح، فلفل أخضر بارد، فلفل رومي. الحين راح أعلمكم كيف الطريقة. طبعا أنا مثلا سويت كذا، طلع لي كيف أول شيء أنت تجمعناها البطاقات الصغيرة الدائرية؟ كيف أخذناها كلها وحطيناها جوا هنا. أيوة. وبعدها أنا حركتها، إذا طلعت أشياء مثلا تفاح، في هنا تفاحة من اللي عندي هنا، لا ما في، خلاص ما ناخذها، نرجعها. أيوة. في هنا فشار عندي، لا ما عندي، نقلبها. في فشار عندي، لا في قصدي في أشياء عندي هنا، لا ما في خبز، فراح ناخذه ونحطه كذا عند الخبز. سوي تجربة. هنا عندنا لحم، في لحم عندي، أقوم آخذ وأحطه عند اللحم وكذا. والأشياء اللي ما جت عندي أرجعها زي ما كانت، ويمردون علينا نفس الشيء. ويلا خليكم معانا. طبعا دور لورا الحين. يلا. أتوقع في إلا فشار. هذا ما في فشار. هنا ما في، هنا فشار نحطه هنا، والباقي ما طلع لها جزر ولا مكسرات ولا آيسكريم، بس طلع لها فشار. رجعت الباقي مكانه. الحين دور سارة. ايش طلع عليك يا سارة؟ هذا ورينا شوف. مكسرات عنب ما عندها، قلبتها مكسرات والقدام عنب ما في. والحين دوري. دور مين؟ طلع لك بس واحد. هذه كيكة تنحسب؟ لا ما طلعت. بس أنا عارفة إنها كيكة. نصها لازم تطلع نصها. أيوه. لحم. هنا عندي لحم. يلا حاجتي كويس. أيوه. يلا دور مين؟ كيكة. عندك كيكة، لا عندها مكسرات. عندك آيس كريم. مكسرات عندها اثنين مكسرات. ما في حاجة. لكن أصغر. يلا دور مين؟ دور سارة. دور سارة. يلا. سارة إيش عندك؟ هذا ما في، لا أنا مكسرات وجبن. أنا ما عندي مكسرات وجبن. إيش عندك؟ هذا كيكة وآيس كريم. ما عندي كيكة وآيس كريم. هذا الجزر سندويش. عندي سندويش. ممتاز. وهذا آيس كريم دجاج. ما عندي آيس كريم دجاج. رجع مكانها. أنا بس يطلع لي هذا الجبن. الحين دوران. شوي. اوكي. طلع لي خبزة، وطلع لي هذه خبزة، في كيكة عندي وفي خبزة عندي، فمدين اختار احط خبزة ولا كيكة. بس انا بحط كيكة لأنه ما في كيكة عندي. الحين في هنا 2 3 كيكة. ايس كريم عندي وعندي خبزة، بس انا بحط ايس كريم. انا ما عندي. ولحمة بحطها اكثر شيء. جنة لحمة عندي 3. هذا رجع مكاني. انا ما عندي جزر ولا عندي عصير عنب. ممكن دوري. انا عندي تفاح ولا عصير. نعم. طيب كل دول. الحين انا دوري العب. لا اول شيء جاني كيك وجبن ما عندي، وتفاح وخبزه ما عندي، ولحمه وحبه احط لحمه، ولحمه وجزر. عندي جزر احط عندي جزر. دور مين؟ يا سارة. شوي. عندي تفاح، عصير عنب ما عندي، حليب مكسرات عندي حليب بحط. الحين جا دور ميران. بس اكتب عز. شوي تفكر شوي. سكتها بيدك. واحد. طيب. خبزة. والحين دوري. أبسيس. أيوة عندك في فشارين. دوري. وش أحط؟ حب ولا فشار؟ أنا عندي فشار قليل والحب كثير، عشان كذا بحط عند الفشار. وفشار وكيك. ما عندي كيك بحط عند الفشار. آيس كريم وحب بحط عند الآيس كريم عشان الآيس كريم ما عندي.
وحليب وفلفل رومي ما في. باقي بيرجع. دور مين؟ دور سارة. دور سارة. يلا. لا لا هذا تنحسب ما عندي. تنحسب لأنها طلعت نصها تنحسب. تنحسب. شوفي تلبين كريم لا عندي. لبن. أنا ما عندي أكثر سندويش بحط عند السندويش. دور مين؟ باقي يرجع مكانه. دوري. أسويها زي الناس هذه مرة. هذا حقك ولا حقك؟ ايش طلع لك يا ميراي؟ ايش طلع لك؟ ما طلع لي شيء ما أسوي. عصير عنب وفشار. أشوف ما عندي فشار ولا عندي جبن. ما عندي فلفل رومي ولا عندي عسل. رجع كله. يا بعدين نجيبها بهالطريقة إلى ما تخلص. هو كان أنا هنا خلصنا. خليني أشوف. طلعيه كم باقي فيه. فك الكاسة ولا ما يحتاج؟ لا ما يحتاج، بس خلينا نشوف الآن. وفي يدك الآن طلع في كم؟ نص. أيوة نص. يستمر اللعب إلى ما تنتهي كل بطعم قاعد. القطعات الصغيرة هذه. بعدين نشوفوا من أكثر فريق، من أكثر لاعب اشتغل أكثر. وجمع سناكات. أكثر. أيوة جمع اللي هي الوجبات. أكثر واحد جمع بطاقات أكثر هو اللي يفوز. والحين دوري بحرك كأسها شوية. طارت جمهور 21. لا طلع لك 26. ميرال 21. وأنا 5. بطاقة. لورا كم؟ 26. إيه ولسارة كم؟ بعد 18. عديناها 18 سارة. سارة 18 وأنا 21 ولورا 26. ولورا 10. إذا عجبتكم النشاط والفيديو لا تنسوا اللايك والشير